الله الرحمن الرحيم. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم. ولا تسألون عما كانوا يعملون. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. سبحان الله. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله.
सवाल जो अब आप वैसे फेंक रहे हैं, शेख कह रहे हैं वो वैसे ही नीचे रख दें, इस तरह ऊपर ना फेंके। وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم وما وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت
وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم سبحان الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرءوف رحيم قد نري تقلب وجهك في سبحان الله. ما شاء الله. سبحان الله. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم سبحان الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرءوف رحيم قد نري تقلب وجهك في فلنولينك قبلة ترضيها سبحان الله. قد نرى تقلب وجهك في السماء قد نرى تقلب وجهك في السماء سبحان الله. سبحان الله. قد نرى تقلب وجهك في السماء قد نرى تقلب وجهك في السماء
شاء الله. وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. وإذا الصحف نشرت سبحان الله. وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت سبحان الله. وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح
ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون سبحان الله. ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين سبحان الله. ما شاء الله. ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على وما هو بقول شيطان